Donc, je vais continuer. بالنسبة لا vitesse, on a déjà vu بأن حددنا la position. Donc pour repérer واحد باش نعلم باش نحدد حركة، يعني خصني نعرف بعدا لا بوزيسيون ديالو، اسافوار باش نعرفو لابسيس كورفينين و لابسيس اونغولير. من بعد غادي نمشيو مباشرة للسرعة. دونك انا ديجا دي بأن هذا مشى، هذا هو لو بوين دو ديبار ديالو، ça c'est le point d'arrivée ياك، ولا هو الاصل ديال من الاصل ديال من هاد لا بوزيسيون هي لوريجين ديال لابسيس كورفينين ياك، وهاد لو بوين دار واحد موفمون من هنا حتى لهنا، من هاد لا بوزيسيون حتى لهاد لا بوزيسيون، ويحبس هنا، حبس لصغير. قلت لك دابا بغينا نحسبو السرعة. دونك السرعة راه ديجا شفناها هنا، واش هنا فين غادي يتحرك هذيك لو بوين ام، هاد الاس غيتغير بدلالة الزمن، وحتى هاد التيتا غتغير بدلالة الزمن. والتغير حنا في المات باش كنعبرو عليه بالديريفي، دونك غنديريفو هذا بارابور دي تي، وغنديريفي هذا بارابور دي تي، ولكن ما نقيسوش، نو شونج با. مزيان، فين غنديرو فيه غتعطينا واحد لا فالور، دابا نشوفوها من بعد. دونك هنا بالنسبه لا فيتيس اونغولير، هذه كتسمى السرعه الزاويه، هي ماذا؟ هي دلتا تيتا على دلتا تي. حنا كنا شفنا بان السرعه بالنسبه للحركه ديال الازاحه في هي دي على تي. حنا بالنسبه للغوطاسيون الدوران كنديرو الزاويه الزمن، الفرق الزاوي يعني الزاويه على الزمن، بصفه عامه كنديرو التغير ديال دلتا تيتا على دلتا تي. اذا كيمشي مثلا من هاد لا بوزيسيون لهاد لا بوزيسيون، فهاد لا بوزيسيون شنا هي لونغ اللي عنده؟ هي تيتا 2، هي هادي. دائما عندي الاصل هو هذا، وفهاد لا بوزيسيون هي تيتا 1. دونك هاد لونغل ماشي مشى يعني مشى من هاد لا بوزيسيون حتى هاد لا بوزيسيون، هاد لونغل هادي هي الفرق ديال هاد لي دو زونغل، هي تيتا 2 مون تيتا 1 خلال الزمن. دونك عندي التاريخ تي 1 تي 2، دونك تي 2 موان تي 1. وهاد لونغل مثلا نديروها نسميوها مثلا الفا. يقدر مثلا انا باغ اكزومبل نقول لك هاد لو بوين ام عندي، هذا عنده لا بوزيسيون ام 1 لا بوزيسيون ام 2 موضيع. نقول لك انا هاد لو بوين ديالي كاين في هاد لا بوزيسيون ياك، وجا هنا وحبس هنا يساريت يسي، هاد لا بارتي هادي راه مكايناش، ونسيبوز هذا راه مكاينش. نقول لك حسب لي اوميغا، غدير لي اوميغا هي دلتا تيتا على دلتا تي، وغدير لي ماذا؟ غدير لي تيتا 1 ناقص 0 ياك، وغدير عاوتاني تيتا 1 ناقص 0، لحقاش في هاد لا بوزيسيون عندي تي كيساوي 0، وعندي تيتا كتساوي 0، وعندي اس كيساوي 0، 3 ديال لي شوز. دابا غنمشيو هاد اوميغا اللي كنا حسبنا هادي ولا اللي كنا شفنا، هادي المكافئ ديالها بالنسبه للازاحه هي لا فيتاس موين، هي السرعه المتوسطه في. وكنا شفنا ايضا السرعه اللحظيه لي فيتاس انستونطاني، حتى بالنسبه للحركه ديال الدوران حتى هي عندها لا فيتاس انستونطاني. نفترضوا بان هاد البوزيسيون ولا داك لو بوين ام كيقطع هاد لي بوزيسيون، هاد لا بوزيسيون ام اي موان 1 في اللحظه تي اي موان 1، وهاد لا بوزيسيون ام اي في اللحظه تي اي، وهاد لا بوزيسيون ام اي بلس 1 في اللحظه تي اي بلس 1 ياك. وانا قلت لك مثلا غادي تحسب ليا مثلا، غادي تحسب ليا لا فيتاس في هاد لا فيتاس انستونطاني في هاد لا بوزيسيون. جو فو رابيل اذكر بان السرعه الزاويه هي ماذا؟ هي ديك السرعه. كنقول لك انا فيما كيتطرح السؤال ديال السرعه الزاويه كيقول لك في واحد لا بوزيسيون، ضروري يحدد لك لا بوزيسيون وكيحدد لك لا دات. ودائما لا فيتاس انستونطاني كتكون توجور او كور دو موفمون، دائما في مازال هو في الحركه، مازال ما سالاش، نا با انكور تيرميني.
إيسي هاد أوميغا راه إلا تيرميني حبس من ديبار لاريفي يصغر. قلت لك حسب لي لا فيتاس موين كنطبق العلاقة ديالي. هنا نو باش كنحسب هاد لا فيتاس موين فهاد لا بوزيسيون ام اي في لانستون تي اي كندير تأطير ما بين هاد اللحظة اللي قبل منها واللحظة اللي وراها. دونك اللحظة اللي وراها هي ام اي بلس ان. شنو هي لونغل ديالها؟ هي تيتا اي بلس ان، و توجور عندي لوريجين هو ا هي تيتا اي بلس ان. وبالنسبة لهاد لا بوزيسيون اللي قبل ام اي هي ام اي موان ان، لونغل ديالها هي تيتا اي موان ان. دونك كنديفيني نكتب التناعد، نكتب هاد لا غولاسيون، ولكن خصني نبدل بلي زانديس. خصني ندير اي اوميغا اي يعني لا فيتاس في هاد لا بوزيسيون. وبالنسبة لي زونغل غادي ندير تيتا اي بلس ان ناقص تيتا اي موان ان. وبالنسبة للتاريخ ولا المدة الزمنية غندير تيتا اي بلس ان ناقص تيتا اي موان ان. دونك كاين واحد الحالة خاصة كتكون اوميغا اي كتساوي هاد اوميغا. في حالة إلا سالت اوميغا موين لا فيتاس موين اونغولار يعني السرعة الزاوية المتوسطة، إلا ساوات لا فيتاس انستونطاني اونغولار بيان سور، بالنسبة لهاد لو موفمون دو روتاسيون الحركة ديال الدورة كتكون حركة منتظمة. سي ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم. دونك كنا شفنا بأن في اي هادي لا فيتاس لينيير، هادي هي السرعة بالنسبة للترونسلاسيون. لا فيتاس لينيير حتى هي عندها علاقة مع ديال الروتاسيون مع ديال الأونغولار اللي هي هاد القوس. دونك لا فيتاس أنا قلتلك حسب ليا لا فيتاس انستونطاني اونغولار. كاين حتى لا فيتاس انستونطاني ولكن لينيير. هاد اوميغا اي جات منين؟ جات من لا فارياسيون ديال تيتا، و في اي جات من لا فارياسيون ديال اس ديال لابسيس كورفيلين. دونك هاد في اي هي هاد القوس. الا قلت لك انا حسب لي لا فيتاس انستونطاني هنا هو هاد القوس، هاد القوس غادي نقسمو على الزمن، على المدة الزمنية. هاد القوس هو ماذا؟ هو ام اي بلس ان ام اي موان ان على المدة الزمنية اللي هي تي اي بلس ان موان تي اي موان ان. دونك هو هاد القوس. دونك في اي هو هاد القوس ام اي موان ان ام اي بلس ان هو هاد القوس على المدة الزمنية. وهاد القوس ام اي هاد القوس عاوتاني هو ماذا؟ هاد القوس هذا هو هاد القوس طويل من هنا حتى للأصل. هو هاد القوس هو ا ام اي بلس ان ناقص هاد القوس باش كيعطيني هاد القوس. دونك هاد القوس هذا هو ا ام اي موان ان. دونك هاد القوس الكبير هو هاد القوس ولا هاد القوس الوسطاني، وهاد القوس الكبير ناقص القوس الصغير على المدة الزمنية كتبقى ثابتة. توجور لوريجين عندي هو ا. وهاد لارك هذا هو لابسيس كورفيلين في لا بوزيسيون يعني اي بلس ان. حتى هذا سي لابسيس كورفيلين في لا بوزيسيون اي موان ان. هادي ما كتبدلش. كنعوض بالديفينيسيون ديال اس. شفنا بان اس سي ار فوا تيتا. دونك ما تنساش لي زانديس يعني غترجع ار كونستون لحقاش عندي مسار دائري. دونك عندي اس دونك كترجع هي ار تيتا اي بلس ان. نصابويون سور هاد لا غولاسيون. نفس العلاقة هنا جو فاكتوريز باغ ار كنخرج هاد الار. وهاد العلاقة هادي ني ريان دوطخ كو لا فيتاس انستونطاني اونغولار. دونك لا فيتاس انستونطاني لينيير كتساوي لا فيتاس انستونطاني اونغولار فوا لو رايون. من بعد كنشوفو لي كاركتيرستيك مميزات لا فيتاس انستونطاني لينيير فواحد لا بوزيسيون ام اي. اذا مميزات السرعه الخطيه توجور فين كيقولك لا فيتاس انستونطاني راه ضروري غيقولك فواحد لا بوزيسيون، في لا بوزيسيون ام اي ولا دات وفي لا دات تي اي. دونك المميزات كاينين 4. كاين لوريجين الاصل، ديريكسيون الاتجاه، والاتجاه دائما كيكون تابعو المنحى، وتوجور كيكون عندي لا نورم المنظم ولا طول ديك المتجهه. دونك لوريجين
هو ام اي، هو ديك لا بوزيسيون اللي كيعطيني هو هاد ام اي. لا ديريكسيون هي هادي، سي كوا؟ سي لا طونجونت، هو المماس، سي لا دغوات، هاد المستقيم اللي كيكون مماس لمن لهاد الار، هاد الار كيتسمى لو رايون دو كولبير، هو الشعاع المنحني، ودائما كيكون عمودي، راه ما داروش هنا زاويه قائمه، خص تكون زاويه عمودي كيكون عليه. لو سونس المنحى هو لو سونس دو موفمون، هو لو سونس دو موفمون هو هذا. وبالنسبه لنا المنظم هو كنا ديجا شفناه، هو في اي كتساوي ار اوميغا اي، وفي كنكون حسبت اوميغا اي كنعوضها وكنضرب في الشعاع وكتعطيني القيمه، وكنستعمل واحد السلم مناسب. مثلا واحد سنتيمتر كيمثل لي باغ اكزومبل 2 متر باغ سكوند، لا جو ساي با موا، كن ريبريزونتي عندي هاد في. دونك كاين هنا واحد لا ديفينيسيون ديال موفمون دو روتاسيون اونيفورم، راه ديجا كنت شرت ليها. ان سوليد اي اون روتاسيون اونيفورم، يعني جسم صار في حركه دوران منتظم، وتوجد ان اكس فيكس حول محور ثابت دلتا، سي سا فيتيس اونغولير، اذا كانت لا فيتيس اونغولير، يعني السرعه الزاويه غيست كونستونت، كتبقى ثابته اون فونكسيون دو طون. هذيك اوميغا كتكون ثابته، اوميغا كتكون ثابته، هاد اوميغا هاد اوميغا الا كانت ثابته، فوقاش كتكون ثابته؟ كنت ديجا قلت لكم بان هاد اوميغا فوقاش كتكون ثابته؟ الا كانت اوميغا اي كتساوي اوميغا موين، راه الا كانوا متساويين راه اوتوماتيكمون كنقولوا يساجي دان موفمون دو روتاسيون يونيفورم. دونك بالنسبه للحركه ديال الدوران، لو موفمون دو روتاسيون كيتميز بواحد دو غراندور، سكون ابل لا بيريود اي لا فريكونس. دونك لا بيريود اللي هو الدور، دونك سي كوا؟ سي لا دوري، هي المده الزمنيه، او كور، دونك غادي سي اس او كور دو لاكيت، دونك دو زيل او، دونك المده الزمنيه خلالها لو سوليد الجسم الصلب ولا لو بوين ديال داك السوليد اش كدير؟ افيكتو يعني تقوم بدوره كامله، افيكتو ولا يقوم بدوره واحده، بمعنى ان الدور هو ديك المده الزمنيه التي من خلالها هذاك الجسم الصلب ولا ديك النقطه الجسم الصلب كتقطع دوره واحده. بمعنى دوره واحده شنو معناتها؟ جو غوبي، يعني هذا البوين هذا كيقطع دوره كامله، يعني هذا هو لا بوزيسيون، كيدور كيوصل حتى لهنا، وكنكون مداير الكرونومتر ديالي هذيك المده الزمنيه اللي غيقطع فيها من هاد النقطه وغيدور هاد الدوره كامله وغيوصل لهنا، غنحبس الكرونومتر. هذيك المده الزمنيه اللي غادي نلقاها هي لا بيريود تي. جو بونس سي كلير. دونك في لو سيستيم انترناسيونال، دونك l'unité c'est la seconde. Ensuite, la fréquence. التردد. La fréquence c'est quoi? C'est une grandeur physique, هو واحد المقدار فيزيائي qui représente الذي يمثل le nombre de tours effectués par le solide pendant une seconde. بمعنى هو التردد هو العدد الادوار في الثانيه. غنرجع مثلا انا دابا اش غادي ندير؟ هادي غتبقى تدور هاد لو بوين ام ولا السوليد ديالي غيبقى يدور مثلا 4 دورات 5 دورات، وغنستعمل الكرونومتر ديالي وغنشوف شحال من دوره غادي يدير في الثانيه، واش 10 دورات، واش 3 دورات، واش 4 دورات، ولا نصف دوره ولا ربع دوره. هذا هو التردد. ماتيماتيكمون رياضيا التردد كنرمزولو باف، والدور كنديرولو بالتي ماجوسكول. اتونسيون، الدور كيكون بالتي ماجوسكول الوغ كو التردد سي اف ماينيسكول. رياضيا التردد هو المقلوب ديال الدور. لا فريكونس ماتيماتيكمون هي لانفيرس ديال لا بيريود، مي فيزيكمون نو. في الفيزيك ها هي الفيزيك، لا بيريود سي هي المده الزمنيه اللي كيقطع عليا
جسم صدمي اللي كيقطع الدورة اللي كينجز دورة واحدة، الوغ كو لا فريكونس هو عدد الدورات في ثانية واحدة. مخصناش يعني نخلطو ما بين هاد المثلين. دونك كون ان سوليد كيتانيمي دي موفمون دو روتاسيون، يعني واحد الجسم صلب في حركة ديال الدوران كيكون يونيفورم. هاد يونيفورم مهمة، في كنسمع يونيفورم بين اوميغا كتكون كونستونت، هاد اوميغا هادي كتكون كونستونت. بمعنى كنديرو لا ديفينيسيون ديال اوميغا، لا فيتاس موين هي دلتا تيتا على دلتا تي، هادي ديجا درناها. هاد تيتا لا كانت كونستونت، وهاد دلتا تيتا هي الزاوية. إذا إلا كان كيقطع دورة، كنا شفنا في لا تريغونوميتري دورة واحدة، شنو المقابل ديالها بالزوايا بالغاديون؟ هي دو بي. نصف دورة هي بي. نرجعو هنايا، نصف دورة يعني كيمشي مثلا من هنا حتى لهنا، هادي نصف دورة بي، ولكن لا كمل دو بي. دونك هذيك دلتا تيتا، دلتا تيتا هي دو بي، والمدة الزمنية هي ماذا؟ هي تي. ولكن فوقاش هادشي هذا؟ إلا كان عندي أوميغا كونستون، ça veut dire qu'il s'agit d'un mouvement de rotation uniforme. C'est très bien monsieur. Et donc كنجبدو واحد العلاقة مهمة، أوميغا كتساوي دو بي فوا اف. هاد العلاقة غنستعملوها من بعد. دونك je m'arrête ici, donc je vais continuer من بعد.